مايكسكارجي وانا حمود المحفول بعالي صيتو شخصيتو عجان ترجل تنسر تربيتو. تعالون ولا خلوح فيها. تعال لايك، تعال لايك، ما ضل عنده صوت هاي اللاعبين. شوف لنا السبب الثاني اسوس في القصة. الو اخو الاحمية، اخو الريشة، مايك صوري محبول صوري مايك. اختك بنيكا انت طلعت تبليتي يا فوق الهاتني قد اختك شاد ساعة يا اخو الاحمي بالطوبز، شاد ساعة يا اخو المنيوكي بالطوبز، شاد ساعة. لسه انا ما بديت، لسه عيري ما حميلك انا المحبول ولك اخو الاحمية. اول ما طلعت مع ميلك كنت عم بشرب سيكارة، بس اختك لانيكا خلص كفو. ايش خلص كفو؟ اختك بنيكا لا تنزل، لا لا تنزل والله بزلك بكل التيك توك. ترند، سيرول اللايف ارفعوا ترند على اخت المايك السيكارجية. سيرول اللايف ارفعوا لي يا ترند، ترند يا جود ترند. سيرول على الواتس كمان بدي عليك اختك يا مايك السيكارجية اخو الاحمر. تطلع تتبلى ايري، ليش؟ ليش عم تتبلى ايري يا اخو بلاك؟ ايري ايري باختك على اخت السيكارجي الحموي، على اخت بنات حلب، على اخت بنات سوريا، على اخت بنات الامة العربية. انا كردي ولك اخو بلاك ليورا. انت طالع مع فيلي بن خالة لجوكر الكردي النسخة الأصلية في اللايك يا ابن الأحذية. أنا المحبول يا ابن الهيشة، أختك لانيكا والله، والله بنيك بناتك والله، والله بنيك خواتك والله، والله لنيك أختك والله. إذا بنطلع عند الله بدي أنزلك، بدي أنزلك من على المايك يا عم، بضل أزل أختك. يلا يلا يا عم بضل بزل لأختك، بدك تنزل ما في خلاص، أختك لانيكا. ألو أخو الكلب يا اخو الاحبال، انت من هجيان اللايكي ما اخو البليسي، انا كمان من اللايكي. انا حمودة مهبول يا ابن الكلبة. طلع يا اختك لانيكا ما في للطوبز، اذا بدي الله للطوبز ما عندك حل تاني، ما في يعني حل تاني، ما في. بدك تطاوز غيرها غير يعني حل يعني ما في. وراح شغل سيكارة، هاي راح شغل سيكارة وازلها لاختك. لعيوني، لعيون المحبول شو ما صار، اخت المايك لانيكا. مايكو بربك انزل، بربك لما تطلع مع بيل حمودة محبول ما تنزل، بربك ما تنزل. في راس اختك يا مايك السيكارجي اللي بعتك لهون ما بعتك يورطك. يا مايك السيكارجي اللي افهمك كلمتين، انا الله بدير باله علي. مين بيطلع بسد مع بيلي بيضرب مايكو، اجباري بده يضرب مايكك. اذا طلعت تشد مع بيلي بدك تضرب مايكك. فشرت اخليك حالك مثل ما انت، مثل ما انت. والله ما غير اختك تنزل من على المايك والله. انت طلعت تبليتني ولسه انا ما سبيتك، قلت لي بدك تشد، قلت لك من شد. يلا كمل بحساب احمد، بدي انيك بناتك. عجب خوضة. ايه هات لشوش عندك. ايه ربختك، حظك حلو. ايه ربيز اختك. والله لنيك اختك، تعال نكمل عليك. والله لا احرق يا بناتك، بنات المايك السكرجي عجيم طوبز. والله لنيك بناتك يا مايك السكرجي يا عجيم طوبز. والله لنيك شهداك يا مايك السكرجي يا عجيم طوبز. والله لنيك اختك يا مايك السكرجي يا عجيم طوبز. والله لنيك بناتك يا مايك السكرجي يا عجيم طوبز. والله لنيك بناتك يا مايك السكرجي يا عجيم طوبز. والله لنيك اختك يا مايك السكرجي يا عجيم طوبز. والله لنيك اختك يا مايك السكرجي يا عجيم طوبز. لا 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 طوبز لا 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 ال ال لا لا لا. انا عندي نح، انت ما عندك. لا لا لا. شد لك فشرت خواتكم غير اخته لحاله، لحاله والله، لحاله لا زلة لاخته والله. وانا طوبز الشخص مرة وحدة ما عيدة، مرة وحدة الجو، الجو كله بيعرفني هون وباللايكية. اشد على الواحد مرة وحدة والله. بدك نزلني، نزل اختك. ليش لا نزلك؟ ايش عندي؟ قول ورانا سيرة ليوم التمام بيرك، انا خليك بيرك. ايش ورانا؟ ما ورانا شيء. كابتن كول وياخذ نص عادي. هاي سيكارة كمان. يا مايك السيكا. هاي طلع مشاكس، مشاكس حلب. كل ما بتكتب لواحد مقابيلي نار بطوبزك اخته. كل ما بتجي بتكتب لخصمي نار بطوبزك اخته. حمودة، ها مين انت؟ فرجيني مين ها؟ والله لعنيك اختك يا مايك السكاجي. والله لعيون ازعر ابن الشهباء، والله ما كنت عرفانك ابن عمو. الله وازعر ابن الشهباء وزلم ازعر ابن الشهباء، يعني ازعر وما صار. عكس اخت السكرجي الحمي وما صار. عكس اخت السكرجي الحمي وما صار. اخت المايك السكرجي وما صار. الله واخت المايك السكرجي وما صار. الله وخوات المايك السكرجي اللي عجل مطوبز. والله لعيون الجبل وما صار. والله لعيون ازعر ابن الشهباء وما صار. والله لعيون اخت المايك السكرجي عاجي مطوبز المايك السكرجي اخو بلات اليورا. شد لسه هدا يا طوبستك. عندي فيديو انزل لك اياه مهبوله. نزيله الفيديو عشان نخلي العالم تفوت تشوفه، عشان ما يقولوا حموده انا طوبسته. انا بعبر الشخص مرة واحدة يا مايك السكرجي، مرة واحدة بعبر خصمي وانت عادي طوبزت. خلص خلص لا تبكي، خلص روق، صلي على النبي، هدي حالك مالي، صلي على النبي. الو صلي على النبي. مايك السكرجي طوبزتك، خدوعك عندي، التصوير عندي. ماشي baby، ماشي يا مايك السكرجي يا baby. هلا بلش قد مستفز ما نعم ما احقرني بعرف. والله العيون ازعر ابن الشهباء، يعني ازعر ابن الشهباء وما صار، يعني زلم حلب، يعني زلم الشهباء وما صار. كابتن بدنا نحكي. ليش تحكي؟ عم بتسبني انت، لو ما عم بتسبني انا ما بسبك، انت اخو ذليلة، انت عم بتسبني. بدي عنيك خواتك عم بتسبني، بدي عنيك، بدي عنيك لك بنات الأمة العربية. أنا كردي يا ابن المنيوكي، أنا تنة تنة، أنا كردي عربيتي ضعيفة، بطلع بفرشي السقيفة بلاقي فوق أليفة. بنيك أختك الظريفة، شبهت أختك لمايا خليفة. عم بتسبني وبتقلي كابتن نحكي؟ عجي مطوبز لسه هلا طوبزتك. اكتب، اسمع اكتب، إذا بتسبني كأنك سبيت حالك بكتم حالي، غير هيك أنا بضل بنيك أختك هيك لأنه أنت عم بتسبني. بلا لا أنا طوبزتك بحسابك مايكل السكرجي، بدك ترجع تطلع ليش؟ أنت عجي خاضع، أنا خدعتك. اكتب مثل ما قلت لك، اكتب إذا بتسبني، اكتب إذا بتسبني كأنك عم بتسب حالك بكتم حالي. بركي سبيتني أنا ما بأمن، بنيك أختك بعدين. اكتب ما يا أخو الذليلة، أنت طلعت تبليتني يا أخو المنيوكة. طيب شلون تطلع تبلاني؟ بنيك أختك ليه تبليتني؟ إيش عملت لك؟ أنا إيش عملت لك عم تتبلاني؟ لكن نسبوك.